مساء الخير واهلا وسهلا فيكم ضمن حلقه جديده من برنامجكم برنامج شو صاير. نحن اليوم الاربعاء 26 يونيو حزيران 2024. بصراحه كثير كان في اسئله واضحه بتوصلني يا دكتور. هل فعلا زاد عدد الزلازل في العالم؟ هل فعلا نحن في عصر جديد يطلق عليه عصر الزلازل؟ فحبينا نأكد بعض المعلومات ونقلكم ونجاوب على بعض الأسئلة. بس قبل ما أجاوب على بعض الأسئلة المهمة جدا، بذكرك أنه نحن عملنا قناة خاصة على الواتساب بناء على طلبات الكثير منكم، لأنه إشعارات اليوتيوب ما عم بتوصلون. حأترك لك رابط قناة الواتساب تحت بأول تعليق، مجرد ما تضغط على اللينك أو على الرابط بياخدك على قناة الواتساب. هتلاقي زر متابعة فوق، إما بأقصى اليسار أو بأقصى اليمين، بس اعمل متابعة. مجرد ما عملنا الحلقة بتصير توصلك لعندك على الواتساب. بنرجع لموضوع زيادة الزلازل بشكل كبير، وهل هو صحيح؟ على سبيل المثال خليني استعرض عليكم بعض الإحصائيات اللي بتدل بشكل واضح لا لبس فيه على الزيادة الكبيرة بعدد الزلازل. مثلا قبل 10 سنوات كان عندي مو أي زلازل، أنا هون معلش نقطة بحكي عن الزلازل العميقة اللي بيتراوح عمقها بين 100 إلى 500 كيلو متر تحت سطح الأرض. الزلازل العميقة اللي بتراوح عمقها بين 100 إلى 500 كيلو متر، وهذه مهمة جدا. خليني بس أرجع. قبل 10 سنين كان عندي 320 زلزال قبل 10 سنين. طيب قبل 20 سنة كان عندي 52 زلزال، يعني قبل 20 سنة كان عندي 52 زلزال. قبل 10 سنوات فقط كان عندي 320 زلزال، تقريبا تضاعف عدد الزلازل 6 مرات. 6 مرات يعني 600% فقط 10 سنين. يعني من 20 سنة كانت 52 زلزال، من 10 سنين كانت 320 زلزال. يعني خلال 20 سنة ضاعف زيادة هائلة في عدد الزلازل العميقة. طيب خلال السنة الماضية وحتى شهر مايو، خلال هي إحصائية أخذناها بشهر مايو عن السنة اللي قبل شهر مايو، كان عندي عدد الزلازل وصل ل 866 زلزال. يعني خلال 20 سنة، أو 25 سنة بالتحديد، كان عندي زيادة قدر 1700% تقريبا 1700% زيادة بعدد الزلازل العميقة. وهذه زيادة رهيبة وكبيرة جدا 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 لم يسبق وأن حصلت. إذن هذا دليل أنه الزلازل اللي عم نشهدها لم تكن كما قبل. طيب شو اللي صار يا دكتور واللي خلانا نشهد هذه الزيادة الكبيرة جدا والملحوظة بعدد الزلازل؟ هلأ العلماء بيقولوا لك في سببين رئيسيين. السبب الأول قبل ما أفوت بالسبب الأول، على فكرة العلماء قبل بدء عقود لم يسجلوا أصلا، لم يتم يعني قبل حوالي 40 أو 50 سنة ما سجلوا أي من الزلازل العميقة. وكان يعتقد في هذيك الأوقات قبل عدة عقود أنه حيث توجد الصهارة بهذه الأعماق، يعني عمق 100 و500 كيلو متر، قال لك هذه أعماق توجد فيها الصهارة تحت سطح الأرض، وهناك لا يوجد شيء ليهتز. طبعا هذا الكلام طلع غير دقيق، وطلع في شيء يهتز على هذا العمق. هلا هناك تفسيرين. التفسير الأول أن هناك مؤثرات من خارج كوكب الأرض تساهم بتدفق الطاقة أو تساهم بتدفق طاقة إضافية إلى نواة الأرض. شو هي المؤثرات؟ المؤثرات هو الهندسة الكوكبية الحرجة. المؤثرات هو قوة جذب القمر اللي ما يبدو عم تزداد ضمن نواحي معينة. تراسف القمر مع بعض الكواكب، مرور كواكب أخرى بالقرب من كوكب الأرض، تأثيرات معينة، تأثيرات مغناطيسية على الغلاف الجوي للأرض والغلاف المغناطيسي للأرض، زيادة الرياح الشمسية، زيادة القوة المغناطيسية. هذه الأمور كلها عم بتأثر بنواة الأرض بشكل كبير، وعم تعمل طاقة إضافية بنواة الأرض، فأدت إلى زيادة عدد الزلازل. التفسير الثاني اللي بيقولوا لك أصلا وحسب العلماء أكدوا أنه كوكب الأرض منذ عام
1975 بدأت قوة الطرد المركزي بدفع الصهارة أو بالأحرى تماما عام 1975 بدأ الكوكب فجأة بدأ بتسريع دورانه. هذا تسجل عام 1995 بدأ بتسريع دورانه. نتيجة هذا الشيء بدأت قوة الطرد المركزي بدفع الصهارة الأرضية المنصهرة من قلب الأرض إلى القشرة من خلال قنوات صهارة جديدة. وهذه الاندفاعات للصهارة من داخل الأرض إما بتظهر على شكل براكين أو بتظهر على شكل زلازل وهزات أرضية. طبعا في عدة تفاسير كثيرة وفي عنا معلومات كثيرة ممكن نحكيها بهذا الصدد، ولكن خلاص هيك الوقت زاد شوي، أكيد برد بعمل جزء تاني ونحكي بنفس الموضوع. كنت أنا معك أحمد الدرع، موعد مقدم برنامج شو صاير. ضلوا بخير.